فيها يفتاح. يلا جمعوا جاي. بعدك حدا ولا في حدا بيفدى نور العين. كنت زارع بلي خوفك موت وحصدت حصادي يا قلبي الخوف. وانا المراهن عوجودك اوف يفدى. شو الأخبار؟ يا حلوين يا أمورين يا لذيذين يقبرني ربكن شو حلوين. على القافلة على ولد تيتي. والله ماني مختفي عليكم، والله عم بحضر لكم اشياء بتليق فيكم، بتليق بعظمة هيك جمهور. عملت شاي بدوننا صراحة. شاهد الشامي يحتسي الشاي. شاهد قبل الحذف. أول شي قول هاي بلا ما تزعل. هاي اختصر. عبود بتغير درجة أذانك صغرانين. يعني أنا أنت كنت تتنمروا علي يا أخي. يا أخوي تشرب الشاي كم معلقة سكر؟ كم معلقة شاي بالسكر أنا بشرب. بنحبك أنت بتحبنا حسب عادي. أكيد بحبكم. شو في أخبار؟ عندي كتير أخبار خبركن إياها اليوم، بس أنا ما بعرف إذا كل التعليقات عم تطلع عندي. يا أخوي ليه عم بتنقط؟ عم بيروح علي كل التعليقات فوق. شو شعورك وجمهورك عالميين مثلك؟ شفتوا صحف بتحكي عنكم ومقالات بتحكي عنكم وصحافة بتحكي عنكم وإعلام بيحكي عنكم. إيش هو الجمهور الحمادي هذا؟ يبرني ربكم. إيه على فكرة عندي 3 حفلات بتونس وكتير قريبا، يعني مش بعاد إن شاء الله. بدك تسرب ولا لا؟ لا ما بقى في تسريبات. عبالي فاجئكم. بغيب برجع بفاجئكم. خبرنا شو أول قرار أخدته بعمر 23؟ شو أول قرار أخدته بعمر 23 لما بعد عيد ميلادي؟ شو أخدت؟ أول قرار لازم أقرره إني بطل قرر. قديش تحبنا من 10؟ 7.5. كم مرة بتحلق بالشهر؟ ما كتير، على قد مصرياتي. بعمل حفلة بحلق، ما بعمل حفلة ما بحلق. يعني ضيقان الأمور الحمد لله رب العالمين. ليه خشمك عم يلمع؟ على فاتح لايف خبركم اشي واتنمر عليه مشان اعرف انا احول اللايف كيف ما بدي. فوت كيرا تتساءل عليكم قد ما عم تسأل كار. فوت كيرا لو ارجيكم شو يعني سؤالي هلا. عندي اسأل كلمة بالعالم واهضم وحدة. بس انفك كبران كتير. قد ما عم بلقط نفس لروق واصبر. أبو تتذكر وقت ما كان عندك دائم إنه هلا هي سميتيها دائم؟ إنه منيح الحمد لله صار في شي هيك رواق. فرحان فيها أموري بخير. كيرا أسأل منكم؟ لا ما في حدا أسأل منكم انتو، بس إنه مهضوم.
شفطتنا ليه عم تحكوا عن انفي؟ شوف انا بحطكم من تحت كمان شايفين كبر الانف. هيك مش باين كبير والله، بكل الزوايا باين كبير، ما في حل. كيرا تعي عضي الحمادات ثواني، تعي عضي الحمادات لانه عم بيعذبوني. تعي علو دخل الله. تعي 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 يا سارة، هون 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 هون، سلمي عليهم، هون سلمي عليهم. اديني بوس، نتم لا عم بمزح عم بمزح. ما تطلع حوسه، ما تطلع ما تبلع حوسه، اختبأ التليفون تطلع حوسكم. ثواني ثواني. طب ده يشوفوكي يلا عن امك. هات هات طيب. شوف خلص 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 زعرن، خلص خلص زعرن، خلص زعرن. استسلمي استسلمي استسلمي، عم حذرك انا. لفة الجنزير ولفة الفون. طب رجلي طيب. شوف سوي صورة. روقي روقي روقي، تعي تعي لفت رجلي. طب ما روقي. عرفتوا عن شو عم بحكي انا هلا؟ تحسوا فيني؟ خلص طلعنا برا. يي صايرة زعرة؟ يي ليك ليك؟ لك عيني يا حسان. ليش كيف؟ لا ما لها فكحة، بس هي هيك من على كتر الهبل. يا اخي حاليا نجاح نجاح بحلي، وفي احلى منا الكون كله عم يحكي عنك وانت عم تشرب شاي بالبيت. هي ما في احلى منا، هي اقوى قوة بالعالم. هن بيحكوا انا بشرب شاي بالبيت. شو سر نصاحتك؟ نصاحة مين يا خيي؟ انا عم بختفي. بعتقد اللايف متأخر، بعتقد اللايف متأخر. فتح شوف عندك بعدهم عم يحكوا عن كيرا. حبي يا إلي يقبرني ربك. ها هي بعدت. منيح مو متأخر. روق ما روق. انا اهم شي اليوم فاتح خبركم يا حلوين يا امورين انه انتو بالنسبة لإلي وبنظري يعني الحمد لله رب العالمين اهم جمهور واهم قاعدة جماهيرية ممكن تلتقى بالوطن العربي. اوكي بدكم تكونوا دايما رايقين لانه هن بيقدروا يستفادوا منكم اذا عصبتوا او انبسطتوا. مين من كان عم بحكي، لانه انتوا بتروحوا بتتفاعلوا فهذا الشي كتير مفيد. مش مطلوب منا غير نقعد ننبسط، نفتح لايفات، نشرب شاي، نصمم وننجح. نحن مش مطلوب منا نعمل شي لانه ما في حدا ممكن يفيدنا، بس نحن منفيد الكل.
كل هي القصص يلي ممكن توجع لكم راسكم لا يفترض انه توجع لكم راسكم، لانه نحن هون فايتين نعمل موسيقى، نعمل حب. لما فتنا بدنا نعمل اول مرة موسيقى ونشرنا يا ليلو يا العين وصبران وين ودوالي وخدني ودكتور وتحت سابع ارض وجيناك وملكة جمال الكون، ولا مرة بحياتنا كنا عم نفكر غير بانه عبالنا ننجز وننجح، ننتصر على اللجوء، ننتصر على نحقق ذاتنا. ليه نحن بندرس بالجامعة؟ ليه مننجح بالحياة؟ لنحقق ذاتنا، لأنه حلو النجاح وما لازم يكون أكتر من هيك. نحن بننبسط بالنجاح وبس. تشربوا شاي؟ لأنه أهم شي بهالحياة كلياتها هي الراحة النفسية والجسدية. اهتموا بحالكم، كونوا مبسوطين. إذا أنتوا مبسوطين بهذا المكان اللي عم تعطوني فيه حب، فعن جد تكونوا مبسوطين. ليش بده يكون في أي شي بده يوتركم ويضايقكم بالحياة؟ لا ليه؟ قوتي بهالحياة، سبب نجاحي بهالحياة هو سبب واحد، هي محبتكم. الموسيقى سبب، بس صدقوني ما بتكون 1% قد محبتكم، لأنه أنتوا عم تسمعوني لأنه بتحبوني كأول مرحلة، وأنا بقدر هذا الشيء، وبدي إياكم أنتوا تعرفوا هذا الشيء وتعرفوا إنه نجاحنا مش مربوط بشيء غير بهي المحبة اللي الله أعطاني إياها. وبدعي لله، ما بدعي لله بكرة أعمل هيت، وأمي ما بتدعي لي بكرة ابني يعمل أحلى غنية بالعالم، أما أمي بتدعي لي الله يحبب خلقه فيك. بحبكن أنا وبدي إياكن هيك دايما، والدنيا أكبر من هيك بكتير. الدنيا أكبر من أحيانا نحن بنكون مركزين على أشياء، بنكون مركزين على ما بعرف كاسة الشاي اللي على الطاولة، وما لنا منتبهين قد ايه الطاولة كبيرة، بس يمكن في اشياء على هالطاولة كتير أهم وأحلى بمليون مرة من كاسة الشاي. يمكن هذا الإنسان عم بفكر يكون عم بيأسس عائلة، يكون عم بفكر عنده مليون طموح بالحياة غير إنه، فهمت شو قصدي؟ يعني بدي لكم شي، اليوم الغنية على يوتيوب بأقل من شهر عاملة فوق 40 مليون، مثل الدكتور ومثل صبران ويا ليل ويا العين وأغلب الأغاني. صدقا ما في شي بيسعدني غير اللي بتبعتولي إياه على الانستغرام. بشوفوا رقم حلوين كتير، يقبرني الله، ما في أحلى من النجاح، كتير حلو، بس هذا الشي اللي بالقلب المعنوي هذا اللي انتوا بتعطوني اياه. الرقم رقم. في عظماء من الفنانين نحن بنعرفهم عالميين مش بالوطن العربي، صاروا غايبين عن الساحة الفنية، يمكن يكونوا توفوا وماتوا من 20 سنة و25 سنة، بس بعد الناس بتحبهم، علما انه ما بيعملوا غنية جديدة، ما في غنية عم بينزلوها تنجح، ليه الناس بعدها بتحبهم؟ ماتوا، الناس بتحبهم لأنه بتحبهم. وهذا الشيء لازم يكون محور اهتمام الجمهور ومحور اهتمام الفنان، هو انه يرضي الجمهور ويحافظ على تصنيفه واحترامه ورقي تبعه، والجمهور كذلك الأمر، يفوت يستمتع بالموسيقى، بيحب شخصية فنان ويفوت يحضر له اللايف بكل حب تبعه وبس. صح ولا لا يا كار؟ لا بتضحك علي، تفلسفت؟ لا بطلت فلسفة، ها هاي شرب شاي، بطلت انصحكم. وينك انت؟
والله عن جد ركزوا باللي عم قلكن اياه انكم، ولك هذا فن. فن جزء من حياتي مثل الاكل والشرب. انا بنزل كل يوم على الاستوديو مثل كاني نازل اتعشى. وحياة الله، وحياة الله الفن جزء لا يتجزأ من حياتي. انا ما في يوقف يوم عن الفن. انا كتبت لما مات عمر، انا كتبت لما لجأت، لما كانوا الناس عم بفوتوا على بيوت اللاجئين ويكسروا لهم بيوتهم. لهيك بلشت فن. واللي بفوت للفن لانه عنده شي يحكيه ولانه عنده شي وصله، هذا اللي بينجح. بس اللي فايت على الفن ليثبت شي مش انساني ما بينجح. اذا ما انربط مع الجمهور علاقة انسانية وعلاقة عاطفية ما بيبقى الجمهور. سر الاستمرارية هو هي المحبة اللي بيننا. من سنتين تقريبا بفتح اللايف بعدكم 30,000 وعم بتزيدوا. هلا عم فكر، عم جهز، بدي افتح جمعية خيرية نهتم باللاجئين السوريين اللي بعدهم لاجئين. هذا المفروض الفنان بيساعد اهل بلده، بينشر رسالة بلده، بينشر رسالة جيله، بيوقف على المسارح ليحكي قضية معينة. كل عمري هيك، ولا عمري وقفت عن هذا الشيء، وبدي اياكم هيك. تكررت هي الاحداث وكل فترة بيجي منصة معينة او حدا معين او انسان بده يهاجمنا او مدري شو. اوكي تصير وبدها تضل تصير، وبكره حتصير، واللي بعده حتصير، حيضلوا يحكوا. ما انا يعني أنا ناجح، كتر خير الله. ها الحمد لله رب العالمين، دعوات الوالدة وفضل من ربنا ومحبتكم موجود. بدهم يحكوا. وانا مش ناجح بتصنيع الشاي، انا انسان ملك الكل. حياتي ملككم واغاني ملككم، وهذا شيء للعام. اكيد ناس تعطي رايها وبدها تحكي، ولا ممكن يوقف هذا الشيء. ركزوا على الحب وركزوا على الحفلات الحلوة اللي عملناها بآخر فترة. شوفوا الجمهور الكويتي طلع شو عم يحكي عنا، وجمهور دبي طلع شو عم يحكي عنا، وجمهور أوروبا وجمهور العراق وجمهور كل بلد فتنا له الحمد لله رب العالمين. ناس حبتنا وعملنا شيء كتير حلو فني. ومن 3 سنين كنت انا باورفا عم بفتح معكم لايف، عم لكم مالي قدران اسافر لانه وراقي صعبه، وقلت لكم وعدتكم اني حانشر موسيقتي بكل مكان بالعالم، وعم نحقق هذا الوعد. ليك بمقابل وشي معنا جائزه جينيس، اول انسان بتاريخ سوريا تكسر رقم قياسي عالمي، اول شاب. هذا الشيء هي لوحه جينيس، بس هي شو معناها المعنوي؟ انه في انسان سوري كسر رقم قياسي عالمي. بس هذا الشيء اللي انا بنبسط فيه وبنام مرتاح ضميري اخر الليل. هذا هو المعنى. شو المعنى؟ شو المعنى من اي شيء عم تعمله؟ ليه انا بشرب شاي؟ اوكي الشاي طيب بيروق لي اعصابي. ليه بسمع غنية؟ بسمع غنية لانه انا عايش حالة عاطفية معينة، لاني انا لاجئ وبتعطيني شعور معين، لاني ولا اني هذا. هي ضرورة الموسيقى. الموسيقى لازم تكون حب. ولسه والله ولسه. ومثل ما وعدتكم من 2 و3 انه رح حط اسم الشامي على القوائم العالمية ورح ناخد جوائز، ومو لأنا انبسط، لأنه في شي جوات قلبي عشته أنا ومنبوذ ببلاد اللجوء، بحب اثبته لإلي ولكل العالم انه نحن بنقدر نعمل هيك. انا بقدر اصنع هذا الشيء. والله بشرفك شو كنت عم ورجيك اليوم ولا امبارح؟ عم ورجيك المحل المعمل اللي كنت بشتغل فيه. امبارح كنت عم ورجيك. ما عم صدق انه هذا الحكي الفيديو عمره ماشي، عمره شي 3 سنين. كتر خير الله. نحن اليوم متصدرين دولة بحجم مصر، فيها تقريبا 120 مليون انسان عايش فيها. قدرنا نتصدر انا والاستاذ تامر حسني الاغنية صدارة الاستماع في مصر. يقبرني الله.
خليكن هيك بحب. طولت بعرف. يوبرني ربك يا إلي انت. انا بدي اياكن، لانه الفن حساس. في شعرة بين الفن الاستعراضي والفن يلي بلا معنى، وبين الفن يلي كله معاني وكله شيء له هدف ورسالة. ما بدي اياكم تزيحوا عن السبب اللي انوجدنا مشانه. ما بدنا نزيح عن السبب اللي انوجدنا لنعمل فن مشانه، وهذا اللي خلانا نحن الحمد لله رب العالمين مستمرين ومحافظين على نجاحنا. انتوا متحمسين تسمعوا الغنية الجاية؟ اكيد لاني بعمل موسيقى حلوة، بس لانه انتوا عبالكم تعرفوا الشامي شو عم بيقول، لاني بمثلكم وبشبهكم وبتشبهوني. ما تفرقوا بين الفن الحقيقي اللي نحن كلياتنا موجودين هون لنسمعه ولندعمه، وبين الفن اللي بلا معنى. اوكي فن. ما تفكروا بقعد بحسب الارقام قد ايه مشيت على تيك توك. اوكي اي بتفيد معنويا اكيد، هذا نجاح على الرقم. اوكي لذيذ جدا. طيب بعدين عندي 30,000 انسان عم خاطبهم من بيتي انا وعم بشرب كاسة شاي بيحبوني. هذا هو النجاح. يوبرني ربكم، هذا اللي حضل امتن فيه كل حياتي. عندي ناس تسمعني بتوثق فيه بتحبني. واوعكم من تنتبهوا على شغلة، من محبتكم لفنانكم او لفنان معين تهمشوا نجاح اي حدا تاني. بكرة بدها تطلع حالات فنية انا بدي ادعمها، وانتو بدكم تدعموه. لانه شو من كانت هي حالات فنية بتمثل بلد، ممكن بتمثل فئة، ممكن بتطور صناعة الموسيقى ببلادنا وبسوريا تحديدا. ضروري نعرف هذا الشيء. هي المنصات وهي الصفحات وهذا المكان موجود لندعم الفن الحقيقي. وبإذن الله قريبا الجانب الإنساني والدعم الإنساني وتبني الفنانين اللي ممكن يطلعوا، واكتب لهم ولحن لهم وادعمهم وانتج لهم واطلقهم، وحيكون أحب ما على قلبي. أنا بعرف إنه أنا بعدني جديد والحمد لله رب العالمين النجاحات صارت موجودة، بس أنا عبالي إني ساعد المواهب، إني وقف جنبهم بيوم من الأيام. ودام الكل عم يحكي عنك وانت ما عم تحكي عن حدا، يعني انت منيح، يعني انتم منيح، يعني يقبرني ربكم. انتبهوا على حالكم. انا كتير بحبكم. جايتنا كتير مفاجآت بترفع الراس، وانتم بتعرفوا اني ولا مرة قلتلكن وما وفيت. خليكن رواق.